متابعي قناة طقسكم 24 وقناة الذكاء، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وصحة أينما كنتم. في هذه النشرة الجوية الجديدة والتي سنستعرض فيها آخر التحديثات الجوية للجزائر وتونس بعد مشيئة الله تعالى. ونبدأ معكم نشرتنا الجوية باستعراض لدرجات الحرارة السطحية القريبة من سطح الأرض. كما نلاحظ معكم كتلة هوائية باردة يتوقع أن تندفع من مناطق شمال غرب القارة الأوروبية نحو مناطق غرب البحر الأبيض المتوسط، تعمل على انخفاض درجات الحرارة إن شاء الله تعالى خلال 36 ساعة القادمة على أجزاء من شمال الجزائر والمناطق الشمالية والوسطى من تونس. يمتد انخفاض درجات الحرارة أيضا يوم الأربعاء للمناطق الوسطى من الجزائر بعد مشيئة الله تعالى، ولاحقا يتوقع أن تندفع هذه الكتلة الباردة نحو مناطق وسط البحر الأبيض المتوسط، لتنخفض أيضا درجات الحرارة على المناطق الشمالية من ليبيا كما نلاحظ معكم بعد مشيئة الله تعالى. درجات الحرارة متوقعة غدا نهارا إن شاء الله تعالى، يتوقع أن تكون درجات الحرارة حول معدلاتها إن شاء الله تعالى على أجزاء واسعة من المناطق الشمالية من الجزائر، ولكن تدريجيا إن شاء الله تعالى خلال ساعات المساء يتوقع أن يطرأ انخفاض ملموس على درجات الحرارة ابتداء من المناطق الشمالية والشمالية الغربية من البلاد. درجات الحرارة العظمى المتوقعة غدا خلال ساعات النهار تكون معتدلة بشكل عام على المناطق الشمالية، حوالي 16 درجة مئوية في العاصمة الجزائر. تكون درجات الحرارة مائلة للبرودة فوق المرتفعات الجبلية الشمالية بطبيعة الحال. تصبح درجات الحرارة أكثر دفئا كلما اتجهنا نحو المناطق الوسطى من البلاد لتكون في منتصف العشرينيات بعد مشيئة الله تعالى. تبقى الأجواء حارة بشكل عام في المناطق الجنوبية والجنوبية الغربية من البلاد، ودرجات حرارة في منتصف الثلاثينيات بعد مشيئة الله تعالى. مناطق تونس أيضا تكون الأجواء دافئة على المناطق الشمالية والوسطى من البلاد والجنوبية أيضا، ودرجات الحرارة في منتصف العشرينيات بشكل عام في أجزاء واسعة من تونس. لكن يوم الثلاثاء إن شاء الله تعالى يتوقع نتيجة لعبور هذا المنخفض الجوي يتوقع أن يطرأ انخفاض ملموس على درجات الحرارة على أجزاء واسعة من شمال الجزائر وشمال تونس إن شاء الله تعالى. يمتد هذا الانخفاض نحو المناطق الوسطى من الجزائر، أيضا بعض المناطق الجنوبية. تكون درجات الحرارة في المناطق الجنوبية الغربية من الجزائر في بداية الثلاثينيات مئوية بعد مشيئة الله تعالى. تكون حوالي 16 درجة في العاصمة الجزائر، 16 درجة في العاصمة تونس. تميل درجات الحرارة للبرودة خلال ساعات النهار فوق المرتفعات الجبلية الشمالية الشرقية من الجزائر بعد مشيئة الله تعالى. أيضا درجات الحرارة منخفضة على المرتفعات الجبلية في المناطق الغربية من البلاد بعد مشيئة الله تعالى. ونتيجة عبور هذا المنخفض الجوي إن شاء الله تعالى يتوقع أن يرافقه جبهة هوائية باردة ماطرة متوسطة الشدة بعد مشيئة الله تعالى. يتوقع أن تعبر تدريجيا ابتداء من المناطق الشمالية والشمالية الغربية من الجزائر، تمتد نحو المناطق الشمالية من الجزائر وصولا نحو العاصمة، ولاحقا خلال ساعات المساء تشمل المناطق الشمالية الشرقية من الجزائر والمناطق الشمالية والوسطى من تونس، وتتحرك بعيدا إن شاء الله تعالى يوم الأربعاء نحو مناطق وسط البحر الأبيض المتوسط الذي يتوقع أن يشهد اضطراب جوي قوي بعد مشيئة الله تعالى. إذا باستعراض سريع لحركة هذه الجبهة الهوائية يتوقع أن تعبر إن شاء الله تعالى ابتداء من المناطق الشمالية الغربية من الجزائر، تشمل العاصمة خلال ساعات ظهر الغد إن شاء الله تعالى، ولاحقا خلال ساعات المساء تشمل المناطق الشمالية الشرقية من البلاد، تمتد نحو المناطق الشمالية والوسطى من تونس بهطولات مطرية رعدية على فترات، تمتد نحو العاصمة الليبية طرابلس يوم الأربعاء إن شاء الله تعالى، ولاحقا تتحرك هذه الجبهة مبتعدة نحو مناطق وسط البحر الأبيض المتوسط بعد مشيئة الله تعالى. توقعات الأمطار خلال 36 ساعة القادمة من النموذج الأوروبي توقع أن تتركز الهطولات على المناطق الشمالية الشرقية من الجزائر والمناطق الشمالية الغربية من تونس بعد مشيئة الله تعالى. أيضا بعض المناطق الغربية من الجزائر قد تشهد زخات متفرقة رعدية من المطر إن شاء الله تعالى وصولا لمناطق العاصمة، لكن الهطولات كتركيز تتركز على المناطق الشرقية والشمالية الشرقية من البلاد بعد مشيئة الله تعالى. أيضا وصولا إلى العاصمة التونسية تونس يتوقع أن تشهد أيضا هطولات جيدة جدا إن شاء الله تعالى خلال 36 ساعة القادمة، تضعف فرص الأمطار كلما اتجهنا نحو المناطق الوسطى من تونس والمناطق الجنوبية من البلاد، وبطبيعة الحال تبقى الأجواء مستقرة على أجزاء واسعة من وسط وجنوب الجزائر بعد مشيئة الله تعالى. هذا المنخفض الجوي يتوقع أن يرافقه سرعة هبات رياح عالية بعض الشيء على المناطق الشمالية والشمالية الغربية من الجزائر، وأيضا بعض المناطق الوسطى من الجزائر كما نلاحظ معكم. إذا هبات رياح عاصفة تقترب من هباتها من حاجز
80 كم بالساعة على المناطق الشمالية من الجزائر وبعض المناطق الوسطى. أيضا المناطق الشمالية والوسطى من تونس تلامس فيها سرعة هبات الرياح حاجز 60 كم في الساعة إن شاء الله تعالى، تعمل على إثارة الغبار وتدني مدى الرؤية الأفقية في المناطق الصحراوية والداخلية بعد مشيئة الله تعالى. إذن إلى هنا نصل معكم إلى ختام هذه النشرة الجوية قدمناها لكم من قناتكم طقسكم 24 وقناة SDK. لا تنسوا الإعجاب بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. كان معكم محمد نور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.